بخير وعلى خير فيما كتشوفوني حاليا. دونك في هذا الفيديو هذه بغينا نديرو البيتي بلاطو هذا كي كتشوفوه، ممكن ديروه بور لي بيجو لي بارفان اللي بغيتيو. دونك كنحتاجو جوج كارطون، الا عندكم لي كارطون ما خصكمش تبقاو تلوحوهم. دونك الكارطون الا كان غليظ كيف ما كتشوفوا تحتاجي غير جوج ديال الطروفه، اما اذا كان خفيف ممكن تحتاجوا بلوزيور جوج ولا ثلاثه، وممكن ديروه بالخشب ولا الكونتر بلاكي ولا اللي بغيتيو. ان فيت اللي بغيتو ديروا لا باز نتاع لتحت اللي بغيتو. مي انا اختاريت هذا الكارطون كون كان انديان كولي وما بغيتش نلوحو، قلت غادي نستغل. دونك دابا كنقطع الطروفه اللي غادي نحتاج. انا ما باغاش بلاطو كبير، باغا بلاطو يعني يكون موين، يعني غادي يجيني فوق لا كوموند اللي غادي ندير فيها لي بيتي بارفان و لي فيرني. دونك نتا عينك ميزانك، ديما تيبقى عينك ميزانك، مي خص يكونوا كاملين الطروفه متساويين. جهه تكون كيف لان ما يكونش جهه كبر من جهه. دونك كنحتاجو يكون عندك مترو ولا شي حاجه باش تعبري، باش ما ولا حتى عينك ميزانك حتى هي راه دايزه. دونك كيتور ومقص باش غادي نقطعو، والقضبان او العويدات ديال الشوا هادو اللي كنستعملو. سيتو هادو هما اللي غادي نحتاجو حاليا. ممكن تعوضيهم بحاجه اخرى عندك، مي في هاد الفيديو هادي غادي نحتاجو هادو العويدات ديال الشوا اي لاكول ولا لو بيستولي اللي عندك فيهم. مي انا استعملت البيستولي حيت جاني بالخدمه سهله، مي لاكول غادي نستعملها لا فان. وهاد لو غولو هذا لو فورمار اللي انا خديته من اكسيون، باسكو جو سي كو الناس ابري غادي يسولوني منين خديتي اكسيون. سي موان شير، كيديروا غير شي 1.39€. المهم عقلاش اكزاكتومون ديتاي، مي كيجيبوهم ماشي ديما. دونك الكارطون كيما قلت لكم كنحاول نقطعو باش يجيوني كيف يعني ما يجيش وحده كبيره على الاخرى، باش هكا ما يكونش عندي ديفو في بيتي بلاطو. من بعد ما كانوا متساويين، دونك دابا غادي كيما قلت لكم يكون غليظ، ما غاديش تحتاجي تديري بزاف. دابا غادي ناخذ لاكول، هاد لاكلو عادي، غير يكون عاديه اللي مي كتشد راسها مزيان. دابا كنحاول نطاليها كلها بالبانسو. استعملت البانسو لان جاني في الخدمه ساهل، ودرت لو بوتي كارطون باش ما نوسخش الحاله تو سامبلومون. وممكن تديروا حتى بلا كول هذاك البيستولي ولا اون اوتر كول، ماشي بالضروره هاد لاكول هادي. اون فوا سالينا لاكول غادي نحاول نثبتو الكارطون. كيف ما قلت لكم سي امبورطون باش يكونوا بجوجهم يكونوا متساويين، باش كتجي وحده فوق وحده ما كيكونش هذاك الديفو خارج. دابا انا درت هنا دي بتيبو باش غادي يشدهم ليا مزيان ونعرف بلي غادي يبسوا مزيان. كناخذ هذاك العويدات ديال الشو وكنحاول نشوف الديكور اللي انا بغيت، يعني كنحاول نتخاصي العبار اللي انا بغيت البلاطو كيفاش غادي يجيوني لي مونش ديال. كيف ما انا القضبان ديال الشوا شويه قصار، دونك غادي ندير لا مواتي ولا مواتي. دونك دابا غادي نحاول نقطعهم بالكيتور. بصراحه شويه صعيب باش تقطعيه بالكيتور، هكا خصك تبقاي مده وانت كديري هاد الحركه هادي، ولكن انا غير تراسيت ابري كملت بيدي وكملت بلوسيزو. من بعد اوسي كيخصك العويدات اللي غادي يجيو هما اللي غادي يشدوا لنا العواد اللي من الفوق، حتى هما كنقطعهم وغادا نعبر شحال من عود غادي يخصني. ويعني ديجا نتي قبل ما غادي تبداي طون بلاطو غادي يكون عندك واحد ليماج او كيفاش باغا البلاطو ديالك، يعني هكاك غادي ترسمي دوك العويدات. من بعد ما قطعتهم كيف ما كتشوفوا انا هكا بغيت البلاطو ديالي. دونك هذوك العويدات الصغيورين هما اللي غادي يهزوا لي العويدات الفوقانيين. انا بغيتو هكا على هذا الشكل، هكا قطعتهم كاملين قطع متساويه. سي امبورطون باش يكونوا متساويين باش ما يجيكش جهه طالعه وجهه هابطه. دابا غادي نبدا نلصقهم بالكول شو. غير فاش تكوني كتلصقيهم كيخص فريمون تزيري مزيان لاكول ديك الساعه قبل ما تبرد باش كتشد لا فورم ديالها. من بعد ما اون فوا شدات لا فورم ديالها كيف ما كتشوفوا
نحاول نتحكم فيهم كيف ما بغيت. انا اختاريت هاد لا كولور هذا جولد باش حيت سامبلومون سا سوي مع لا ديكور اللي بغيت. اي انت ممكن ديري ارجونتي دوغي روز جولد، داكشي تيبقى لو شوا ديالك. من بعد ما صافي يبسات شدو راسهم مزيان. كناخد لو بابي ديال المغبر اللي كيتلصق ديجا، يعني كيجي ساهل سي براتيك بصراحه. انا وليت كنوتيليزيه بزاف ديال الحوايج. اي دابا كنحاول نشوف العبار ديالي كيفاش شحال غادي يحتاج، وغاديش نديرو كامل، يعني غادي نغوليه كامل غير لا موتي ديالو. وقبل ما كنبدا نلصق حتى كناخد العبار ديالي عاد كنبدا نلصق وكنقاد الزوايا اللي عندي بجناب على هاد الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا. عاد غادي نبدا نلصقهم. فوالا كيف ما قلت لكم كنبدا كنحيد هذاك لو بابي بتيت ابتي او ميم طون كان ايطالي باليد ديالي باش ما يجيونيش دوك لي بول، باش الهواء ما غاديش يبقى. يعني ضروري خصك تقديها مزيان من الاول. فوالا من بعد حصلت على هذا الشكل هذا. اما داك الطرف اللي الوسط غادي نزيد له طرف اخر. دونك خديت هادو غير باش يشدوهم ليا. دونك هادو حتى هما خديتهم من اكسيون. اون فيت هادو ديال باش لا بورت ما كتزحش مع لوطر بورت انا درتهم. وممكن تستعملوا غير لاكول بالبيستولي غير لتحت هكا على هاد الشكل هكا ممكن، يعني ماشي بالضروره تاخدوا هادو ديال لي بورت. وممكن تستغناو عليهم بيان سور. تادا فوالا ها هو دابا سالينا لا موتي ديال البلاطو. دونك دابا غادي نحاول نبدا نلصق. انا اختاريت هاد لاكول هادي غير هي شي شويه صعيبه في الخدمه، كيخص مزيان تبركي، وسورتو الا كنتي دايره لا بومب وما يبساتش غادا تعذبك في الخدمه ديالها. دونك دابا غادي نحاول نثبتهم وياخدوا لا فورم ديالهم. وزي هذا ممكن ديروا شكل ثاني. هذا الشكل الثاني شفتو درت فيه بزاف ديال العواد، يعني من التحت ومن الفوق شفتو كي جا. حتى هذا الديكور هذا كيجي زوين. المهم انا اقترحت عليكم جوج ديال الديكورات ممكن تستعملوا اللي يعجبكم فيهم، مي انا هذا هو اللي عجبني الصراحه. فوالا من بعد ما ثبتنا كاع لي بلاطو من بعد ما يبسوا هما واجدين دابا الاستعمال. شو كيجي شكل زوين ومن والو، يعني سي سا كي هادشي اللي زوين كي من والو عطى منظر زوين وديكور زوين. هانتوما ممكن ديروا وحده فوق وحده عده طبقات، داكشي تيبقى لو شوا ديالكم وكل وحده والاختيار ديالها. كنتمنى لا فيديو تكون عجبتكم وليدي تكون عجبتكم. هانتوما انا الشكل النهائي نتاع البلاطو فريمون كيجي بلاطو زوين. انا درت بهم لي بيتي بارفان و لي فيرني. ممكن دير فيه لي بيجو، ديريه في الصالون، ديري فيه لي بوجي، كيبقى اختيار ديالك. كنتمنى الفيديو تكون عجبتكم. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه وضغطوا على زر الجرس باش هكا يوصلكم كاع الجديد ان شاء الله. وقولوا لي في لي كومونتير كي جاكم لا ديكوراسيون تاع لي بيتي بلاطو اللي من والو، يعني الكارطون ديما كيكون عندنا وكنلوحوه. اي الا درتوه قولها لي اوسي في الكومونتير. كنتمنى لكم تكونوا دوزتوا معايا فيديو. دونك كنقول لكم السلام عليكم ولا بروشان فيديو.